انا لاعب استغل الخطا الخصم، بحيث انه ما انطيك مجال، يعني تنصدم من عندي بسبب انه شنو؟ غلطه واحدة من الخصم. شوف ايش سويت بيهم، حصرتهم ورا الحمام هذا، شبعتهم نيدات، حاولوا يعبرون علي بس ما قدروا. شوف هنا نوكت واحد، نوكت الثاني، وهذا فنشته، حاولت حتى شنو؟ ما يعالجونه. هسه صار عندنا واحد قدامي والاخير ما اندله وين. فلا تنسون اللايك والمتابعة وشاهدوا الفيديو الاخير. شوفوا الاخطاء ايش تسوي. يلا جينا بشينا. هسه انت خليكم مكاني، ثلاثة knock، ايش راح تسوي؟ خلاص هو واحد بقى، اخر واحد، فهسه لازم اطلع اول حتى اندله وين. نعم، بالبيت الازرق. وين وين؟